يلا ركبوا يا النور، يلا يلا قام. عليك ذي النظارة بعد عمري شلها، والله مو بحلوه عليك. ليه مو بحلوه؟ بالعكس حلوتي. تبي نظاره حلوة تجي على وجهك؟ اي سود والله ما عليك. دقيقة دقيقة وخذها هديه لك بعد. الله يسلمك بعد كبدي حبيبي. بدويش عندك عطر حبيبي؟ ايش فيكم الحين ما رحتوا يا النوري؟ بنروح الحين. يلا عطنا عطر. خلاص ما يحتاج عطر، ما يحتاج. راح راح واحد المطعم، واحد المطعم. اكشخ اكشخ يا حبيبي، اكشخ جعل ما يكشخ غيرك يا حبيبي. اقول جيب النظارة وجه وجه. يلا يلا حركتك قاعد تقطع النظارة، والله اني اقطع وجهي. وين بتروح؟ وين بتروح؟ مركب يا النور. ايه مركب يا، خليني اجيب نظارتي فاضي يا اخي.